الرحيم. غدا هذا اليوم ثريد دجاج ذبح عراقي، ثريد احمر، فخذ وصدر، تمن ابيض، جعفور. مساك الله بالخير جعفوري. فاكهة الصيف، خوخ والتفاح العراقي، التفاح العراقي الاصيل، هذا اللي نزل بالصيف. هذا بقوري يطلع بالكاميرا، شلونك؟ هلا بيك بقوري. مرقة باذنجان، مرقة باذنجان هذا. اكل اكل، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم.